السلام عليكم. اليوم غادي نديرو واحد الطنجيه بالسمان، نديرها بالطريقة ديالي هنا. دابا غادي نقردو البصله، غادي نحطو السمانات ديالنا غسلناهم، نديرو واحد 3 السمانات، نديرو شوية زيت العود، زيت الزيتون، نديرو السمن، وغادي نديرو تومة كاملة بهاد الطريقة. غادي نديرو دابا الكمون، كمون حبوب، غادي نحكوه باش تعطي ريحته. الا حكيتي الكمون كتخرج منه الريحة زوينة. دابا غادي نديرو الزعفران شعره، غنديروه في الكاس ديال الماء دافي ولا بارد ونخلوه يطلق. دابا غادي نديرو حامضه مصيره، نحيدو منها الزريعه ونحطوها. دابا غادي نزيدو الملحة، دابا غادي نخلطو الزعفران في الماء باش يطلق شوية ونخوه في الطنجيه ديالنا. غنحركو كلشي. غادي نشعلو البوطه، غادي نزيدو واحد الكاس تاع الماء حيت الطنجيه غادي نديروها فوق البوطه. نزيدو نحركو. دابا غادي نسدو عليها وغادي ناخدو شوية دقيق وغنزيدوه الماء نعجنوه باش نسدو به الغطايه ديال الطنجيه ديالنا بهاد الطريقة. دابا خلينا على نار مهيله ساعتين طابت، غادي نحلو عليها ونشوفوها كيفاش جات. نحيدو العجينة، كيف ما كتشوفوا معنا هو طاب السمان وتعسلات المريقه ديالنا. كما كتشوفوا معنا هي كيف جات. دابا غادي نديرو السمانات يتحمروا وغادي نزيدو معاهم شوية الفريت، اللي بغى شي واحد الفريت كيجي زوين حتى هو. ها هي المريقه ديالنا معسله. دابا غادي نخوو المرقه، وغادي نحطو السمانات ديالنا هما تحمروا دابا من بعد ما تحمروا كيف جاو. ها هو الفريت ديالنا حتى هو، ها هو الطبق ديالنا، وبالصحه والراحة. ما تنساوش ديروا abonner و j'aime.